هلا يلا. إيه. لا لا. الحلو بهي المدينة انه انتم فيكم تستأجروا بسكليت، بتنزلوا تطبيق على الموبايل وعن طريق هذا التطبيق فيكم تاخذوا بسكليت تعملوا فيها جولة بالمدينة سواء ليوم واحد او ممكن حتى اشتراك شهري. فهذا شيء حلو وممتاز بهي المدينة. يعني ضل يقول لي اركب البسكليت وفتيل وروح من هون وتع من هون، هيك لدعستني سيارة. بس اندعست هون هديت نفسية المخرج وارتاح. آخ يا راسي آخ. مليون مرة قلت له بلا هالمشهد، بس هو متنح يلعنه هو واللي رد عليه شو اني غبي كنت. يا الله وين صار البيت، والله نسيت. People come and people go through high streets we know. Dark and light, day and night. No one knows what the future will bring. All or nothing. God, I mean something when you're missing. هاي المدينة هي واحدة من أغنى مدن ألمانيا. هلا شو السبب إنه هي المدينة غنية؟ مثلا هن وصغار صمدوا مصاريهم، قام بس كبروا جمعوا مصاريهم، قام لقوا حالهم إنه هن أغنياء فانبسطوا وفرحوا وتعانقوا. أكيد لا، الموضوع مو بهالبساطة. لأنه أنا وصغير كنت عم صمد مصاري، فقبل ما أكبر إجوا أهلي أخذوا مني المصاري وقالوا لي تعال بدنا نشتري لك فيهم مقلمة قرطاسية وشنطة للمدرسة، وراحوا علي المصاري. هلا السبب إنه هن أغنياء انه هلا انتم لما تسمعوا المانيا ففورا بتتذكروا معهم الشركات الالمانيه الضخمه، من اهم هي الشركات شركه مرسيدس. طبعا هي الشركه انطلقت وتاسست بمدينه شتوتغارت، وحتى موجود متحف لهي الشركه، فقريبا ان شاء الله رح نعمل لكم حلقه عن هذا المتحف ونصور لكم اياه من جوا. هلا بالاضافه لشركه مرسيدس العالميه كمان شركه بورشه للسيارات، كمان هي انطلقت وتاسست من مدينه شتوتغارت، وكمان رح نعمل لكم حلقه عن هي الشركه، وكمان موجود متحف لها، فرح نروح نزوره ونعمل لكم حلقه عليه ان شاء الله. هلا بالاضافه لهدول الشركتين الضخمين والعالميات عندكم شركه بوش طبعا للادوات الكهربائيه، واكيد ما حدا منا ما عنده قطعه من شركه بوش كهربائيه. فهدول اهم 3 شركات انطلقوا وتاسسوا من هي المدينه، ولهيك هي الولايه كثير غنيه وعندهم نسبه بطاله قليله. Head up high, here I come. And I don't care what the future has in store. No. وبهاي المدينة انبنى أول برج تلفزيون بالعالم، وصار معلم سياحي لمدينة شتوتغارت، فتعالوا نشوفه مع بعض. I mean something when you're misunderstood. God, I mean something when you're up to no good. Misunderstood, this firewood keeps me sane. Like the teeth from my neck on my gold chain.
طبعا وهذا السور اللي وراي هو سور حديد على داير البرج، من شان في حال حدا حب ينتحر يجي على هذا البرج وبده ينط فما رح يقدر للأسف. فرح يدفع 9 يورو على الفاضي من دون ما يقدر ينتحر. فللي حابب ينتحر فبيقدر يختار مكان تاني غير هذا المكان. وبعد ما تخلصوا جولتكم من فوق وتشوفوا المدينة بشكل كامل، ففيكم كمان لو بتحبيتوا تجوا على المقهى الموجود بالبرج وتقعدوا وتشربوا قهوة أو تتغدوا أو تفطروا لو بتحبوا، وبنفس الوقت تتمتعوا كمان بالإطلالة الحلوة من جوا المطعم. طبعا هون إذا بتحبوا تشتروا أي تذكار ففي متحف صغير أو متجر يعني، فبتشتروا منه تذكارات. With access to the backstage of my heart, will heal the broken parts. You walk this road before, now that I locked door to the backstage of. نحن حاليا بأعلى قمة بمدينة شتوتغارت. هلا هاي القمة لتصلها اسمها بيركنكوبف، لتصلها لهي القمة طريقتين، يا اما بدك تمشي يعني طبعا بعد ما تصل بالمواصلات او بسيارتك الخاصة فبدك تمشي 1.3 كيلومتر، تمام؟ فلعشاق المشي بتناسبهم هاي الشغلة. طبعا في طريق شوي طلوع، او بدك تجي بطيارتك الهليكوبتر، ما في حل ثالث. يا بتشتري طيارة هليكوبتر تجي، يا اما بدك تمشي. هلا ليش انت لتجي على هاي القمة؟ شو فيها مميز؟ شغلتين، اول شيء انه هي اعلى قمة بهاي المدينة، فبتشوف اطلالة كتير حلوة، بتشوف المدينة كيف هي عبارة عن وادي وحواليها جبال. ثاني شيء انه وراي بتشوفوا اطلالة كلها غابة وشجر. هاي اول شغلة. الشغلة الثانية هي عاملين مدينة شتوتغارت شغلة انه بعد ما صارت الحرب العالمية الثانية فدمرت ابنية كتير طبعا بشتوتغارت، فهالحكومة تبع هاي الولاية تبع المدينة قرروا انه يجمعوا بعض الحجار اللي مدمرة وياخذوها وينقلوها على هاي القمة ويحطوها بشكل عشوائي. فانت لما تطلع بتشوف حجار مدمرة، فهي حجار مدمرة من الحرب العالمية الثانية، فهن عم يحاولوا يعملوا انه هي مثل ذكرى او اثار من الحرب العالمية الثانية يخلوه عندهم. فشي ظريف. وهذا المبنى اللي وراي هو محطة قطارات رئيسية لمدينة شتوتغارت. طبعا هاي المحطة صار عليها جدل كتير كبير بين ولاية هاي الحكومة بين الشعب أو جزء من الشعب. فالولاية قررت بعام 2010 أو حتى من قبل، قرروا إنه هن كان في عندهم دراسة إنه هذا المبنى لازم يوسعوه ويحدثوه. طبعا هذا الشيء رح يكلفهم حسب تقديرات 2 مليار يورو. طبعا المواطنين أو جزء منهم اعترضوا على هذا القرار ولقوا إنه المبلغ كتير كبير على هيك مشروع، وإنه لا خلونا نستفيد بهالمبلغ سواء بمشاريع تانية ممكن تكون مفيدة أكثر أو وزعوه على هذا الشعب، فما في داعي لهيك مشروع. وبالإضافة لأنه هذا المشروع رح ياكل مساحات كتير كبيرة من الحدائق الموجودة حوالين هاي المحطة. طبعا الحكومة لا كانت مصرة على هذا المشروع لأنه برأيها أنه هذا المشروع رح يجيب لها بالمستقبل مصاري، وبالإضافة رح تصير هاي المحطة محطة كتير مهمة بالنسبة لألمانيا وحالتها ممكن على مستوى أوروبا. فبين ايه ولا قررت الحكومة انه تعمل تصويت للمواطنين لهي المدينة، وبناء على هذا التصويت يا اما بيعملوه يا اما لا. فعملوا تصويت ونتيجة هذا التصويت كانت تقريبا 55% مع القرار او مع المشروع و45 ضد هذا المشروع. فبلشوا فيه من عام 2010 لهذا المشروع، والمفروض ياكل معهم 11 سنة لعام 2021 لحتى ينتهي هذا المشروع. طبعا المشروع ما انتهى، هلا نحن ب 2021 ما انتهى المشروع، وبده ياكل لسه معهم حوالي وقت لل 2025 لسه 4 سنين كمان، والمفروض 2 مليار يورو يكلفهم، ولهلا تقريبا مكلفهم 6 مليار، ولسه حسب ما شايفين هن انه رح يكلفهم لحدود 8 مليار يورو. فيعني بلشوا على اساس ب 2 مليار ب 11 سنه صاروا حوالي 8 مليار وممكن اكثر حوالي 16 سنه. معلومه سريعه عن هي المدينه،
بهي المدينة مشهورة بعدة أكلات. طبعا هلا الأكل الألماني بشكل عام هو ما كتير مشهور عالميا، بس بهي المدينة عندهم شغلتين مشهورين كتير بالأكل. على الفطور بياكلوا خبز اسمه بريتسل. هذا الخبز هو عبارة عن عجينة، ويا أما بيعملوها سادة أو ممكن يحشوها بالزبدة مثل هيك، باسموها بحطوا جواتها زبدة أو جبنة. فهي الأكلة كتير بيفتخروا فيها وبيعتبروها هي رمز لهي المدينة. طبعا أكلة تانية هي بياكلوها على الغداء اللي هي شبتسلة، كمان هي بيفتخروا فيها وبياكلوها بكل شراهة. هلا بألمانيا معروف انه في اكثر من 200 نوع خبز. طبعا سبب هاي التعدد بالخبز هو انه من زمان كانوا هن فقراء، فمشان ما يملوا انه دائما ياكلوا خبز كانوا بطاطا كثير، فانه صاروا يعملوا اشكال كثيره من الخبز، يا اما مدوره يا اما مربعه يا مثلثه، انه هن هيك عم ينوعوا بالاكل. فلهيك عندهم اكثر من 200 نوع خبز، وهلا تقريبا المانيا هي واحده من اشهر البلدان اللي بتعمل خبز. وهي وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسوا تعملوا لايك وشير حتى ما كنت طحبشت بسببها على الفاضي. سلام.